من بعد ما حطيت لكم الجزء الاول ديال فيديو réaction اللي حطيت لكم في فيسبوك ويوتيوب. طبعا بما انه اثر الاعجاب ديالكم الفيديو ديال بن نسنس اللي درنا عليه réaction في يوتيوب، ها هو كما كيبان لكم. فالمهم اليوم هي الجزء الثاني. قبل ما نبداو ما تنساش واحد like، subscribe، commentaire زوين، ونخليكم مع الفيديو. هنا فين خلينا الدراري؟ دقيقة 21 15. نكملو ال réaction ديالنا. نضحيو بحاجه. ندوب بحاجة. What the fuck؟ شوف الثلج، الثلج والبرد، شوف ها البرد هنايا، ما كاين لا ثلج لا والو، البرد الموت. هو كاين في وسط الثلج ومحيد حوايج. يقول لك المغاربه بغا يبين، قال لك القوريه انه الدراري المغاربه قال لك ما كيحسوش بالبرد. بن نسنس كنقولها 100,000 مره، ما منوش جوج، كاين واحد بن نسنس فقط. نضحيو بحاجه. كيف حاجة؟ Okay. كاينه شي حاجه سميتها الشوايه، شعل العافيه فيها l'essence، فيها ال bougie ديالو باش شعل العافيه، حط فوق اللحمه نيشان. ما عندك ما دير. كي كتبان هي غالبا اي واحد كتشوفو كياكل اللحم وبزاف، الا كانت شي لحمه ديال الكتف بحال هادي بزاف، الا كانت بحال هادي راه يشيك حتى شي واحد. اللحم خصو يطيب باي طريقه، باي طريقه. وباش تلقى قوري صابره معاك جالس هنايا وفي الثلج والبرد والسماء، خصو يستغل الفرصه ويمشي لاوروبا، حيت بالنسبه اللي مشى لاوروبا يكتشف شي حوايج اللي جداد، شي حاجه تانية اللي ما كايناش كاع. تضحي بحاجه باش تربح حاجه. This is beautiful. ايوا. So quiet. انا اللي ضحي بحاجه قال لك باش تربح حاجه. جات فيا نبقى عريان، جاب الله عندي ال body، body body والجاكيطه ديال الموتور، موتور مسكره وراه. شو سبحان الله العظيم، خليته غير باش يتطلق باش ما يبقاش اللحم بارد. والله الا طاب قبل ما ندير ليه العطريه الشي ها. طاب قال لك، فين طاب هذا؟ شو والله الا باقيني قال لك طاب. شوف شوف شوف. علاش كيضربوا صاحبي هكاك؟ باش اللحم يتطلق. ماشي تطلق، ماشي لا يطلق، تحطو في السخونيه، ماشي تضرب به. باش يتطلق، باش يتطلق الدراري، فهمتوني؟ هذه ما غيعرفوها حرفيه ديال الخرجات. دقيقة الدراري نجي. تطلق الزبده بعدا. فوق حتى الزبدة فوق تما غتشعل فيها العافية، الزبدة تخلط مع العافية، وبالنسبة صغار بلي واحد الله. داكشي حريفي فهمتيني، داكشي خليني من وكنوعدكم انني غادي نبقى ندير لكم. الزبدة قلبها واقيلا بغا الذوب، كانت مثلجة، شو قلبها هكاك والعافية طالعة. حلقة كل واحد وغندير لكم قرعة، اللي جات فيه القرعة ان شاء الله. طاحت ليها الملاوة، تعمر في اخر تعمر. يخ ما تقولش لي. هذه القرعة هي هذه اللي كان. شوف شوف. نقيها، شوف. نقيها، حيد داكشي. شوف. فيه الحموم، فيه داك الملاوي والفاخر لاصق فيه، شادو وكيدهن. قلت انا زعما حيد داكشي الا هو ولا ما. خليني من الله يهديكم الدراري، والله الا سبحان الله العظيم راه كلشي بالنية. شوف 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 شوف، هات اللحم معمر بالزبدة. I love Roblox, but I don't have much شارك طلع الانسان. Roll. الله يجزيك سير. عرفتي علاش درت لي بالزبدة دابا؟ شوف هذه العطريه مخلطة، ما الا 3 دراهم بالله ما تسالوني حلوف. شوف 3 دراهم قال لك تاع العطريه ما تسالوني حلوف. ما الا 3 دراهم بالله ما تسالوني حلوف. شوف دار لي العطريه طلق. علاش كيعاود يضرب بيه ثاني؟ باش تطلق اللحم هكاك، ها هو تطلق الشيء. ديك العطريه اللي كانت دار لي عاود شتتها ثاني. بدا كيتهرهر. ما كاين لا ما لا والو، غير الثلج بحال هاد الطريقه هادي. شوف شوف سبحان الله العظيم، شوف ها انت ها كنسوسو كيف قال لك ما كاين لا ما لا والو، الثلج واخا الثلج بحالو بحال الماء. يدينا ما كيبقى فينا والو. ما كيبقى فيك والو، شوية ديال الخرقوم ديال العطريه هو اللي كيبقى فيك. باش تعرفوا الدراري، كون ما ضحيتش بودي كون ما تشعل العافيه، واخا يكون عندك l'essence ما غاتشعلش لك العافيه. خصك ضروري الا كنتي بغيتي trip شي بلاصه، خصك ضروري تجيب معاك شي توب، بزاف ديال التوب ولا l'éponge ولا ديك الصوفه، ديك ماش كيقولوا ليها كاع، الفرشي اللي كيكون في الفريغو ديال الثلاجات. راه داك الشيء واعر، هو اللي غادي ينقذك. الا ما جبتيش معاك هاد الشيء وعولت على l'essence، l'essence كينفع ولكن ما غينفعكش مع العود الكبير. ها باش تفهم. You like? You happy? انت واش عجبك الحال؟ واش انت فرحانة؟ Yes، داكشي اللي اشد الستون مسكينه. بغينا. ولد الحرام بغاش يطيب اصاحبي، خفتها لا تمرض شي فوق. انت شو كي داير اصاحبي؟ عاود عاود. شي طيب اصاحبي، خفتها لا تمرض شي. انت شو وغتحرق وباقي ما طاب من الفوق. شو كي داير؟ وكاع شرحو صاحبي، بقى كيضرب فيه كي المغرب بيني وبينكم ما نقولش احسن بلد في العالم، لا، هو من افضل البلدان اللي كاينين في العالم بالنسبة للجو. عندنا الفصول بزاف ورخص الفلوس. والله الناس اللي عندهم فلوس ونرجع لهنايا ندوز فيها 24. دوزنا فيديو زوين. الا بغيتو نعاود نرجع لهنايا ندوز فيها 24 ساعة ندوزها. وديك الطوبه اللي عطيتها اللحم كرات غتاكل اللحم وغتسمان مده واحد 4 ايام. غادي نرجع لهنا وغنجيب لها مصيده وغادي نصيدها، حيت الطوبات اللي كاينين هنا طوبات بريين. تحيات. طوبة ضرب لها الحساب حتى تاكل اللحم وكل شيء، حيت طوبة برية قال لك غيجي ليها يتسمان قال لك. السلام عليكم، bye bye. المهم كان هذا هو الفيديو الدراري، ما تنساش واحد like، subscribe. الا بغيتونا نديرو بحال هاد الفيديوهات ديال ال reaction قولوا لنا في ال commentaire، ونتلاقاو في فيديو جديد.